السلام عليكم. هقول لكم النهارده بقى ازاي تعملوا تشكيله المعجنات الخطيره دي بعجينه تجنن. بنص كيلو دي هتطلعوا تشكيله معجنات محترمه وكمان ميني بيتزا. بجد احلى من البيتزا 100 مره، والنتيجه مبهره جدا وطعمها يجنن، ومقادير موجوده في كل بيت وبطريقه سهله جدا وبسيطه. بجد انتوا هتدمنوها. السندوتشات دي بجد خطيره، والميني بيتزا كمان تحفه تجنن. وبجد المقادير موجوده في كل بيت، والطريقه مفيش اسهل منها. بجد هتعجبكم جدا وهتعجب الولاد، مش هتبطلوا تعملوها في البيت، وطعمها يجنن بجد. ومن غير وقفة كتير في المطبخ، ومن غير مكونات صعبة او اي حاجة تعقدكم ان شاء الله. والنتيجة مضمونة 100%. وكمان هنعملها بحشوة لذيذة جدا، بنص كيلو عفوا نص كيلو دقيق وبصدر فرخة. صدقوني هنعمل كل ده. يلا بينا نشوف الطريقة والمقادير. معايا هنا نص كيلو من الدقيق، ومعايا هنا لبن بودرة وخميرة وزبادي وسكر ولبن وزيت وبيكنج باودر. انا هبتدي هنا. اول حاجة هبتدي اختبر الخميرة بتاعتي. هبتدي هنا في اللبن يكون دافي، كوباية اللبن بتاعتي تكون دافية. هبتدي احط فيها السكر والخميرة واديهم تقليبة كويسة جدا، وابتدي بقى احطهم في البولة او الطبق اللي انا هعجن فيه. وهنزل بقى بقية المكونات كلها: الدقيق والبيكنج باودر واللبن والزبادي والسكر ورشة الملح. وابتدي اقلب كويس اوي بالمضرب البيض، وابتدي بقى انزل عليهم بالدقيق. بس هنزل بقى بالدقيق على 3 مراحل كده. ابتدي اقلب كويس جدا. هايل قوي. الاقي الدقيق اختفى معايا كده، هبتدي انزل بجزء تاني وابتدي اقلب بنفس الطريقة. هايل قوي. عشان اتاكد ان العجينة معايا مش هتكلكع او يبقى فيها اي تكتلات، هبتدي بقى انزل بتالت جزء من العجينة اهو. وكده في المرحلة دي بقى هنبتدي نعجن بقى بايدينا كده. طبعا ايدينا مغسولة ومتعقمة كويس قوي. هنبتدي بقى نعجن مدة ما تقلش عن 10 دقايق. شايفينها هي لسه مخرفشة ومش باين لها اي ملامح. هنبتدي نعجن لحد ما نوصل للقوام ده من العجينة. عجينة ناعمة ملساء جدا تجنن بجد. هنبتدي بقى نسيبها كده نص ساعة كده تخمر، من نص ساعة لساعة في مكان دافي لحد ما تخمر. ابتدي بقى اعمل الحشوة. انا معايا هنا صدر فرخة، هبتدي كده اخليه كويس جدا من الجلد والعظم بالطريقة اللي انتوا شايفينها دي. هايل قوي. وهبتدي بقى اخليه كويس قوي من العظم. هقسمه كده جزئين عفوا. وهبتدي بقى اقطعه معايا لقطع كده، شرايح كده زي الشاورما، اكننا هنعمل شاورما بالظبط. هبتدي بقى ممكن تقطعوه مكعبات، ممكن شرايح رفيعة جدا كده زي ما انا عاملاها، بس الشرايح دي هتديكوا افضل نتيجة يعني. انا كده بعد ما قطعت الكمية بتاعتي كلها، هنعمل تتبيلة بقى تجنن للفراخ دي، تديكوا طعم خيالي بجد وبسيطة جدا. انا هبتدي انزل بلبن، وابتدي بقى انزل ببابريكا وفلفل اسود وملح وثوم وسبع بهارات. هبتدي انزل كويس بيهم كده على اللبن بتاعي واديهم تقليبه كده كويسه. التتبيله دي على قد ما بسيطه بس قويه جدا، بتدي طعم للفراخ لذيذ قوي، اكنها قعدت في التتبيله كتير، وبجد بتطلع نتيجتها تحفه. هبتدي اقلبهم كويس وانزل عليهم بقطع الفراخ بتاعتي. وهنا احنا ممكن نسيبها من نص ساعة لساعة، ليلة كاملة لو حبيتوا تديكوا افضل نتيجة، بس هي مش محتاجة اكتر من ساعة على فكرة. هبتدي بس اسيبها ساعة كده في التلاجة، ونبتدي نرجع بقى. انا هنا بعد ما سبتها ساعة كاملة في التلاجة، هبتدي اجيب الطاسة بتاعتي واسخنها تماما على النار، وابتدي بقى انزل عليها بقطع الفراخ كده. اهم حاجة النار تبقى عالية في الوقت ده. وابتدي بقى اقلبها كويس قوي لحد ما السوائل اللي فيها دي تنشف تماما، واتاكد ان هي السوائل بتاعتها نشفت تماما. هايل قوي. ابتدي بقى اقلب كويس جدا. اسيبها بقى كده السوائل اللي فيها كلها ابتدت تعمل كده. هبتدي بقى انزل عليها بقطع فلفل الوان وبصله كويسه كده مقطعاها بنفس الطريقه اللي انتوا شايفينها دي. وابتدي بقى اقلبهم كويس كده واسيبهم بقى، اسيب الخضار ياخد من طعم الفراخ. وكده الخلطة جاهزة معايا كويس قوي. هبتدي بس لازم اسيبها تبرد كويس قوي، لازم تبرد تماما قبل ما تتحط على العجينة. معايا زيتون، معايا جبن، ممكن اي نوع جبن بتحبوه. والعجينة بتاعتي بعد ما خمرت هنبتدي بقى نقسمها كويس. العجينة بجد ما شاء الله. انا حابة اعملها زي ساندوتش كده، واعملها كمان ميني بيتزا. فانا هبتدي اقلبها، عفوا اقطعها كويس، وابتدي الف العجينه بتاعتي كده، اطبعها كويس قوي واكورها. هايل قوي.
بنفس الطريقة اللي انتوا شايفينها كده، وابتدي بقى ارش رشة دقيق واحطها قدامي، وبنفس الطريقة هعمل بقية الكمية بتاعتي، وابتدي اغطيهم مدة 10 دقايق كده عشان يبقوا سهلين في الفرد. وابتدي بقى افرد. اول واحدة عملتها ابتدي افرد بايدينا كده. انا عايزة افردها بطريقة مستطيل زي بالظبط المناقيش كده. هنفردها بقى من الشابة بتاعتنا كده بطريقة مستطيل كده زي ما انتوا شايفينها. هنفردها بالطول هايل قوي، بسمك ما يكونش تخين قوي ولا رفيع قوي، هايل قوي. هجيب الحشوة بتاعتي، طبعا الحشوة بتاعتي باردة تماما عشان العجينة، وابتدي بقى احط كده الحشوة بتاعتي في النص، وابتدي بقى اقفل العجينة بتاعتي كويس قوي واتأكد ان هي اتقفلت كويس قوي، هايل قوي. بنفس الطريقة كده هي بتلزق بكل بساطة. هبتدي اقفلها كويس اوي واتأكد ان هي اتقفلت كويس اوي معايا، هايل. بس مجرد ما هي تتقفل معايا كده هبتدي بقى افردها بالراحة خالص بالنشابة تاني لحد ما اديها نفس الشكل اللي احنا كنا عاملينه الاول، يعني شكل المناقيش كده شوية بس، او بايديكوا على فكرة هي العجينة مرنة جدا. وابتدي بقى على صاج حط عليه ورقة زبدة او مدهون سمنة، او مش مدهون على فكرة عادي خالص، بس يعني نتيجة افضل ورق الزبدة. وابتدي اعمل واحدة تانية بنفس الطريقة، انا بفرد بايدي بالطول بنفس الطريقة، وابتدي برضو احط نفس الحشوة. على فكرة الحشوة ديت انتوا ممكن تحشوها جبن، بس ممكن تحشوها لحمة مفرومة، ممكن تحشوها حشوة آم، جبن، اي نوع جبن بتفضلوه، يعني مش شرط الحشوة دي. بس الصراحة هي بتطلع معايا المعجنات من النوع ده بتطلع بالحشوة دي خطيرة بجد، وبجد كمان بتبقى باللحمة المفرومة حلوة قوي. بنفس الطريقة هبتدي اقفل العجينة بتاعتي وافردها بنفس الطريقة، هايل قوي. بفردها بايديا او بالنشابة زي ما احنا قلنا، ولو جزء فتح معاكوا عادي ما تقلقوش اقفلوها تاني. ودي طريقة تانية للتشكيل، ببتدي افردها مدورة وبأي كوباية عندكم في المطبخ عادي خالص، وهبتدي اضغط عليها كده واشكل بيها عشان تبقى قطعة متساوية. بس الميني بيتزا هخلي السمك بتاع العجينة، افرد العجينة بسمك اتخن شوية او بطبق زي اللي انا مستخدماه ده، يعني بطريقة سهلة جدا، هايل قوي. الجزء اللي انا بشيله ده انا مش برميه، بالعكس انا برجع اقطعه تاني وافرده تاني بنفس الطريقة. هنا بقى انا ببتدي احط، بعد ما فردت كله وحشيت نفس الطريقة اللي احنا شفناها، ببتدي بقى احط الجبن بتاعتي كده على الوش. غرقوها جبن بقى يا جماعة، الجبن بتديها طعم خطير بجد. بس انا ببتدي بقى احط عليها كده كمية محترمة كده من الجبن، ومعايا فلفل الوان وزيتون ببتدي اشكلها. ممكن تحطوا زعتر، ممكن سمسم وحبة البركة، ممكن كمان تحطوا الجبن جبن بس انا بحب الجبن والخضار عليها قوي، بجد طعمها تحفة. فانتوا بتبتدوا تشكلوها بنفس الطريقة اللي انتوا شايفينها دي، هي سهلة جدا ما خدتش معانا وقت. الجزء التاني انا هكتفي بس بسمسم، هايل قوي. وابتدي بقى اخبزها على درجة حرارة 200 من فوق ومن تحت، تاخد معايا حوالي 10 دقايق وبتطلع تحفة. كمان الميني بيتزا انا عملت لها كده صوص كده، معلقتين كبار كاتشب وحطيت عليهم رشة فلفل اسود ورشة اوريجانو او زعتر، وقلبتهم كويس. وابتدي كده ادهن الوش بتاعهم، بس ده اسرع صوص بيتزا ممكن تعملوه يعني. وببتدي بنفس الطريقة احط جبن وزيتون وخضار او طماطم او اي حاجة بتفضلوها على الوش، وبخبزها بنفس الطريقة على درجة حرارة 200 من فوق ومن تحت. بصولي بقى بجد مش قادرة اوصف لكم جمالها، بجد طعمها يجنن، تحفة جدا، ريحتها كانت قلب المكان، بجد احلى من البيتزا 100 مرة. انتوا اصلا هتدمنوا السندوتشات دي، وبجد عملت معايا كمية ما شاء الله محترمة، يعني نص كيلو دي عمل معايا 5 سندوتشات من دول، وعمل معايا ميني بيتزا، وبجد طعمهم كان جميل جدا. يعني مش قادرة اقول لكم طعمها وريحتها بجد وقوامها كانت تحفة. انتوا ممكن كمان تفرزوها وتحطوها في اكياس او اطباق فل وتطلعوها تحطوها 10 ايه، تحطوها دقيقة واحد في الميكروويف وبتطلع تحفة اكنها لسه مخبوزة، وبتبقى جميلة جدا. ممكن تحطوها للولاد في لانش بوكس المدرسة، ممكن تعملوها عشاء
وتفرزوها بتبقى كويسة جدا زي ما انا قلتلكوا. بجد بقى انا مش قادرة اوصف لكم، انتوا لازم تجربوها. وما خدتش مننا مكونات ولا وقت، هي نص كيلو دقيق وصدر فرخة زي ما احنا شفنا وكمية خضار وحطيناها وعملنا كمية المعجنات دي. بجد النتيجة هتبهركم وهتعجبكم جدا. يا ريت تجربوها وتقولوا لي رأيكم في التعليقات، وان شاء الله هسيب لكم المقادير بالظبط في التعليقات. ويا ريت تقولوا لي رايكم بقى، ولو عجبكم الفيديو استفدت منه يا ريت اللايك واشتراك للقناه وفعلوا الجرس عشان يوصل لكم ان شاء الله اشعار بكل الفيديوهات الجديده، ولايك للفيديو. وان شاء الله لو انتوا بتجربوا التطبيقات بتاعتي يا ريت تصوروها وتبعتوها لي، ويا ريت تجربوها بجد هتفرحوني قوي. والف هنا وشفا مقدما لكل اللي هيجربها، وان شاء الله استنوني في فيديو جديد. مع السلامه.